مركز الجذور للطب الطبيعي للربو وحساسية الصدر، معجون العسل الغذائي للتخلص من حساسية الصدر والسعال المزعج. هل لديكم مشاكل في الصدر؟ هل تعانون من سعال مزمن وآلام لا تطاق في الصدر؟ هل تعانون من آلام وضيق في التنفس؟ هل تعانون من عدم المقدرة على العيش في حياة طبيعية بين الأهل والأصدقاء؟ هل مشاكل الصدر تؤثر على حياتكم ونفسيتكم؟ معجون العسل الغذائي للتخلص من حساسية الصدر ومشاكلها، والتخلص من السعال المزعج وضيق التنفس، وداعا لمشاكل الرئتين، وداعا للسعال وضيق التنفس. عش حياة طبيعية وخالية من المشاكل الجسدية والمرضية والنفسية. استمتعوا بحياة طبيعية بدون آلام. معجون العسل الغذائي لمشاكل السعال والصدر، نتائج فورية عجيبة لحياة طبيعية مريحة. للتواصل الاتصال على الأرقام الظاهرة على الشاشة.